باب الأوضة وبابها واقف عليه سكن ومسدودة. في ناس كده عن كتير مظلومة محطوطة. يا رب على اللي مني افرجها بالعودة. أنا شفتك قلبي ساب وفي حبي ليكي داب، وده نظرة من عيونك جابتني الأرض. كان في ما بينا شات لينا يا ست البنات، ودي أول حاجة بينا تجمعنا ببعض. مع السلامة وبألف وداع، ده انتوا ما تسوش قرش انساه. ده معرفتكوا عرف وسطاه، مش ناقصة خوته وقلب دماغ. اللي يجر حبيب سيد بس ياخد الباب فيه، واللي هيمشي ما يرجعش، اصلي ما بضربوش على ايده. ما بقيتش عارف اعمل ايه، حالي مش صعبان عليه. يعني ده اللي وصلنا ليه سايبه، عارف روحي فيه كل شيء الا الفراق. فما تسيبنيش وانا مشتاق، عمري ما تخيلت يوم ابعد واسيب قلبي معاك. هصدقك واكدب عينيا، ده انت شفت اجمل ما فيا، وما كانش عندي اي نية انساك وابدع من بين ايديا. واتنسيت كاني ميت، ولو حسيت هتخسرني وداريت في قلبي مشيت على عيني تغربني. الدنيا دي انا بتمناك، ومفيش كلام يوصف هواك. لو قلت لك اني بموت فيك ابقى كده مقصر معاك. حبك خلاص اصبح في دمي، ومعاك يا حبيبي بنسى همي، وبخاف لاحسد نفسي عليك اول ما بشوفك بسمي. راح اللي كنت بعيشله يا قلبي سنين وعمري، راح اللي بعت الدنيا عشانه كنت معاه برتاح، واللي قلبه نسيني وسابني يا قلبي انا